دايما تيجي النهاية عكس اللي تمنيناه. بعد ما تظبط حياتك على حد تكون معاه، تيجي الدنيا في ثواني تاخده بعيد عن ايدينا، ولا منه فضل معانا ولا منه غريب علينا. وما ارتحناش ولا الناس اللي بعدوا ارتاحوا بعدينا، ولا حبايب هتيجي في يوم تنسينا. دي قلة راحة غصب عننا ما بنهدى